اليوم راح نرجع للماضي. اليوم راح العب لكم باول M4 جربتها بال Warzone، اول class الي واول class ناجح لل M4 لحد هسه اذا تستخدمه بعده خرافي بشكل مو طبيعي. وبنفس الوقت الفيديو اللي سويت عليه ال class هذا صعد بشكل مو طبيعي باليوتيوب، وحصلت عليه تقريبا فوق 20,000 مشاهده، وهسه يمكن وصل 30,000 مشاهده. بوقتها ذاك يعني كان عندي بس 5000 مشترك، فبوقتها كان فشي مو طبيعي بالنسبة لي انه احصل القد مشاهدات عليه فيديو. فالمهم هسه راح استخدم اثنين M4 ات، الاولى اللي جربتها اول شيء كلش بال Warzone، اما الثانية فهي اللي طشت بوقتها وصارت فد شيء مو طبيعي هذه ال M4 ه. بس لازم تستخدم armory او blueprint شو يسموه مال M4 على شكل مربع، مالت ال iron sight على شكل مربع. طبعا انا تحصلها لو بال pre-order هاي ال M4 ه، او تشتريها من ال store، او محصلها بال battle pass الاول مال هذه اللعبة. فهسه نبدي باول game راح استخدم بيه ال M4 الثانية، ورا هذا ال game راح استخدم ال M4 الاولى، وراح تشوفون هذه ال M4 صدق مو طبيعي. يعني time to kill مالتها ما ادري ليش يختلف عن باقي ال M4 ات، يعني من اذا احط له scope او شيء عبالك ما يقتل بنفس الطريقة بهذا ال iron sight. واكيد انتم راح تشوفون هذا الفيديو وتعرفون شنو دا اقصد. في قبل ما اروح اريد اسوي تحدي شبه مستحيل، انه نوصل هذه القناة 30,000 مشترك قبل نهاية هاي السنة، وانا تقريبا بالاسبوع راح املي فيديوهات قد ما اقدر، وراح اتعب قد ما اقدر على مود اوصل لكم هذه الفيديوهات باسرع وقت، وبنفس الوقت تصعد قناتنا ونوصل هذا الهدف. فمحتاج مساعدتكم انتو بس، okay؟ لا تبخل علينا بهذا الشيء، ومع السلامة. والله كفو. والله كفو. ماك مو بقايا غضبان الله. كلاب كلاب كلب والله كلب. يا عوعي يا عوعي شنو ما ادري. زين ليش هيك خاتل؟ بابا هذا هنا انا خاتل راح ارمي. لا ماكو والله، مفتوح الباب هي. ايش يسوي هذا؟ يا عوعي. يا يابا يا ابويا ما تهنى بي والله، حركة بس مرة بالاخر نقول هذا معلق. محترم هاي الانفوره يعني. تمحي بنفس اللحظة، تمحي بنفس اللحظة. لا تسوي مثلي، لا تسوي الحركات اللي انا اسويها حبيبي، تسوي الحركات اللي انا اسويها. Holy moly. يابا شنو سالفتك؟ يا معودين؟ هاي ايش بيك يا معود؟ لك شنو هاي البقايه؟ خرب ان رجلي راحت عمي، اقصر رجلي واخذيها بس لا تقرصيني. لا لا مو بقايه، كلب كلب والله كلب بوليسي اسود. يا يابي والله غلطت غلطه ما ادري شلون قتلته. لا تسويها بقايه معوده، ارحميني ارحمني ارحمني ابراهيم، بقايه ارحميني. عمي يا بقايا هاي، عمي هاي shroud هاي مو بقايا والله. ميسي تناور احسن من ميسي. هذا وين هذا؟ خايف انعلس من وراه. انت سخيفة. والله عرفت. oh shit، همزين عرفت هناك. oh nice. لازم بسرعة. لا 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 تجي باتجاه، لا تجي باتجاه، لا تجي باتجاه. نزل هذا. لا لا لا، شنو الدعم اللوجستي مال بيبيتك؟ بقى 12 واحد بس، خلينا نفوز يا ويل. شوف هاي النزلة الاحترافية مال علاوي سما. خرب يومك. لك شنو انت؟ لك شنو هاي بقاية؟ لو جوني سينس يا الله. اغتصبت ام رجلي. لا على رجلي راحت بالزلق والله. Very good. يلعب sniper والله عمي كفو، والله كفو والله. عنده UAV. لك هاي الهدية من السماء شلون تصير؟ هيك تصير، هيك الهدايا تصير على شكل ناس. اكو سيارة، اكو سيارة اللي هي على يمنا كلش. oh shit، لازم نعبر، لازم نسوي حركة من عبر. ارتاحت والله. سيارة حلوة زينة بأرقى أنواع الحلي. لا يلا راح تتفجر. لا لا يا معود. لا راح يروح على هذول قضية. فلنجي ندعمهم. I am sorry. تعال لك، وين تروح؟ هاي دا يسوي يا معود، هاي دا تسوي. لا يا معود، لا. طلعت فلوسه الكثيرة. ما احتاج شي بعد. اعتقد راح يطلع من الزون احد، يمكن يعني. والله عرفت، والله عرفت. امشي السيارة ما تتفجر، فما تتفجر هاي السيارة. لا طلع يا معودة. لا يا معودة، هذا يتعاركون، هذا يتعاركون بيناتهم. لا خطية، لا تعارك، لا تعارك، لا تعارك يا ولد. ذاك شفته. دسوي. لا يا معود، لا. شنو هذا واحد؟ هذا مين يجي؟ Sorry. يلا يلا اشتري. الله ولا انفوره بالتاريخ. على الاغلب. واحد يبغى عليه من يسرى؟ واحد وراي، واحد وراي، واحد وراي. فوق هذا، فوق فوق هذا، فوق. وين؟ على اليمنى؟ okay. واحد وقع هنا. والله مفورتي شان زينة. Nice. هذا وقع. Okay ما تاكلوا. قدامنا اكو واحد، قدام push واحد كان. وقع. واحد one shot والثاني مكسور. بويا والله حركته. اوه بعدك واحد. شنو هذول؟ شو نوبات كلش. فوق فوق فوق. اكو مشكلة ترى، نوبات كلش هذول دي يجونه. لا يا الله. ها واحد يمي، هذا هذا. اوه لا لا عمي لا. Nice. انا خير. نجيب ال shotgun ناري مالته. انا علشته. السيارة كيف؟ وين صعب؟ وين؟ واحد على اليمنى، واحد على اليمنى. قاعد فوق، قاعد. عم برزشين، شنو السالفة؟ اسحب اسحب على اسحب. كورفا نيل جنون. عبالك فيلم اكشن. ذول قدامنا نزلوا، قدامنا قدام نزلوا، قدام نزلوا من شاحنة. طب هذا البيت مليار بالمية. تغير؟ لا شوف واحد. واحد down. وقع هذا. بس اثنين. ايش يسوي هذا؟ قدامنا واحد بعد. ها قدامك قدامك صار. بعد واحد، دير بالك بعد واحد. هذا دم قليل، دم قليل، دم قليل، دم قليل. اوه يلا هذا عندي جولاك مش. طلع طلع. يا بدم تفله. ارجع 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 ارجع. تشوفه؟ قلت nice nice. وقع؟ يا عمري في واحد ثاني. وقع ثاني؟ يا عمري يا علي شيلهم. وين البقية؟ ما ادري. غريب. يمكن جو. اصبر اصبر على اصبر اصبر. Nice عشت ايدك. اخر ناس هذول على الجبل على اليمنى. على اليمنى اخر. ايه زرفوهم الزرف. ايه لا عندنا، احنا عندنا cover، احنا عندنا ال cover. انها هاي، انها هاي، انها بمليار بالمية، انها مليار بالمية، هاي مو 100%. يلا okay. راح يجوا، راح يجوا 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 يجوا. GG. Nice من اول game.